السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس وبصحة جيدة. الجزء الاخير تاع ال perlage تاعنا تاع هاد الكراكو درت لكم على ثلاث اجزاء هكا باش ما يلحقش بينا رمضان. بالمناسبة البنات، رمضان كريم. هذا الفيديو راح نحط لكم يا يكون غدوه رمضان يا بعدو يا بعد غدوه. المهم البنات، صحة رمضانكم، ينعاد عليكم بالصحة والهنا وربي يتقبل منا ومنكم. هذا كما قلت لكم هذا هو الجزء الاخير تاع هذا la vidéo. راح نعد لكم perlage خفيف ظريف، تاني تقنيات واحد اخرين ما همش جدد بصح وظفتهم في هذا الاخر. تاخذوا فكرة على التقنيات هادو، زيدوا تاخذوا فكرة على les couleurs تاع الكنتيل والعقاش اللي هو ال cassé اللي تدخلوه في هذه la couleur وفي هذا الكراكو. هذه الخدمة ما تقتصرش غير في الكراكو، تقدروا تخدموها في قفاطنكم، كراكواتكم وقنادركم، كيما نقول لكم، كيما ديما نقول لكم البنات. المهم قعدوا معنا باش تشوفوا الكراكو كيفاش وجد، parce que هذا الفيديو راني حطيت لكم فيه تاني الكراكو كي وجد. واش نقول لكم البنات، ما تنساوش ديروا لنا j'aime، تعليق محفز دوكا، وكي يخلص الفيديو تاني ديروا لنا تعليق محفز هكا باش بنت بلادكم تقدر تكمل في هذا المشوار الصعيب اللي خيرتو نديرو معكم. المهم البنات، ثاني كاين درت لكم فيديوهات سلسلة تاع رمضان ان شاء الله، القنادر تاع العيد، les perlages. اكيد قناتي مختصة بال perlage، حنديرها لكم perlage. il faut pas دوكا حندير لكم انا بندورة كتان ولا كاش حاجه، ندير لكم قفطان قنادر spécial تاع العيد خفيف ظريف. OK حبيباتي، نتوما ما عليكم غير تفعلوا زر الجرس في قناتي هذه وفي قناتي الثانية. ça dépend دوكا انا وين نحط، يا نحط هنا يا نحط لهي. اللي يحبوني بزاف هما اللي نلقاهم لهيها، واللي حابين يشوفوا les modèles جدد تاني يشتركوا ليها، parce que على بالي بلي كاينين هنايا اللي يسرقوا les modèles وما يحطوا ni j'aime ni commentaire. c'est pour ça راح نولي نحط لكم les modèles جدد في قناتي الثانية. OK حبيباتي، كيما هذا الكراكو، دوك تكملوا هذا la vidéo روحي لقناتي الثانية، راح نخلي لكم الرابط في اول تعليق ولا في صندوق الوصف تاع هذا الكراكو كي وجد، تروحوا تشوفوه تما هكذا باش نشوف النسبة تاع اللي حبوني صح واللي حابين يديروا، parce que اللي قرعجوا بزاف اكثر من اللي المستفيدين، اكثر من اللي يفيدوا هكذا البنات. هذا ما كان. المهم البنات، كملوا مع بعضنا. هذه اسمها تقنية système، خدمتها لكم بهذا وبال cassé في نفس la couleur argenté. الساشيات البنات تاع هذا ال cassé راهي ب30,000 وكاينه في حوانت 45,000. نتوما حوسوا مليح باش ما يغشوكمش ولا ما يكلحوكمش كيما نقولوا حنايا في الجزائر. واما الكنتيل راهو يتباع بالغرام كيما تحبوا البنات تشريو. انا شاري كيما هذا الكراكو شاري من كل لون 40,000، وانتم واش حبيتوا. وشتو السلعة، كون تروحوا ترجعوا للفيديو تاع السلعة راحين تلقاوني باللي السلعة هذيك اللي نعتها لكم في هذاك la vidéo راني وظفتها كامل في هذا الكراك، وراح نقول لكم في هذا la vidéo. وراح تقولوا لي ام عبد الرحمن تعيشي قولي لنا بشحال ال total. جاتنا جاتنا 1,000,120 هكا قولوا. فهمتوني البنات؟ جاتني 1250 قد قد بلا فيزلين بكلش هكذا باش ما نكونوا واضحين وصريحين. واللي تحب تخدم عند ام عبد الرحمن نقول لك الارقام تاعي تاع الفايبر والواتساب نخليهم لكم في صندوق الوصف. ولا اللي مش تهدرش معايا في هادوك، الماسنجر او الانستغرام نفس اسم القناة ونفس photo profil. نقول لكم كيفاش تلقاوني في الماسنجر: روحي الماسنجر بعد وحوسي عليا تلقايني، والانستغرام تاني تلقايني هكا. هذه البنات التقنية اسمها passé plein كيما قلنا قبيل، بالعقاش بال cassé. ال cassé هذا تلقاوه ب30 في الشكاره باه ما يكلحوكمش البنات. حوسوا مليح في الحوايج، راني بدما نعاود الهضرة هكا باش ما تتكلحوش البنات. هادو الساشيات اللي تلقاوهم ما فيهمش les marques toujours تلقاوهم ب30، اللي فيهم les marques تلقاوهم 35 حتى ل55، تسمى ça dépend قادرين تلقاوها 45 في 40. هذه الطريقة كيفاش نقصوا الكنتيل تاعنا، طريقه سهلة، 1 سنتيم 1 سنتيم 1 سنتيم. حين تقولوا لي ام عبد الرحمن ما كش تقيسي وتديري، انا راني دوكاني على بالي شحال قد نقص على c'est pour ça راني نقص بطريقة عشوائية. وهذه الطريقة راهي نفسها كيما راهي في ال cassé في ال argenté، كنتي ال argenté اللي درتها معكم قبل، الطريقة نفسها هذه الطريقة. وشنو هي une autre couleur وما حبيتش تاني ما نعتلكمش هذه حشومه علينا كما قالوها المغاربة. حبيت نعتلكم كلش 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 باش واحد ما يدير. باه واحد ما يقول درقت ولا. هاي طريقه سهلة، واللي تسمى واللي ما فهمتش الطريقة قبيل تزيد تفهمها دوكا. هذا مكان حبيباتي ومشتركاتي الغاليات، اللي تحبني تروح تشترك في القناة الثانية هكذا باش كل ما نعود نكمل جزء نحط لكم في القناة الاخرى كيفاش يوجد هكا، باش ما على باليش انا هكذا باش نلم نسبه كبيرة من اللي يحبوني. على بالي اللي يحبوني يروحوا يشتركوا تما باش يفيدوا ويستفادوا هكذا حبيباتي. ها هي طريقه واضحة جدا، وبهذه الطريقة وبهذا ال cassé راح نزيدو نخدموا طريقه لوايه تما autre couleur فقط. كما قلت لكم ما نحبش نحذف لكم حتى جزء وحتى لون، malgré راهي نفس التقنية بصح ما نحبش نحذف لكم هكذا طبيعي. هلا غالب. تحطي عدسة وثلاثة cassé، عدسة وثلاثة هذا الصغير تحطي 4 cassé باش تجيكم حاجة مليحة ومتقونه وتشعل شعيل. والله تاع الصح جاي يهبل البنات، جا و très très chargé، تقدري تتصدري به تما يحمر لك الوجه تاع الصح يهبل. والرشامات اكيد البنات اللي ما شافتهمش المرة اللي فاتت، كي تروحوا القناة الثانية وتشوفوا الفيديو تاع الكراكو كي يوجد رايحين تلقاو الرشامات في هذاك الفيديو، بعد في اخر فيديو رايحين تلقاو الرشامات هكذا البنات متفاهمين. وهذه البنات راح نخدمها بال cassé الاخضر، راح نخدم لكم منها جزء فقط، مانيش حنعتها لكم parce que نعتها لكم في ال argenté وفي ال rose، il faut pas نزيد نعتها لكم في ال vert. حبيت نقول لكم بلي راني خدمت كيما هكا تاني في ال vert وخلاص. تحبي تخدمي تحطي سلعه تاعك فوق الكركاف وتخدمي كيما تحبي، تهزي بالحبه وتخدمي كيما تحبي، تحطي في الصحن وتخدمي هكا البنات، باش نكونوا على قد المسؤولية تاعنا ونكون نعد لكم بكل روح رياضية. هنا البنات زربت لكم في la vidéo parce que راهي تما على بالكم بالتقنيه كيفاش، c'est pour ça زربت لكم فيه بصح ما حذفت لكم والو هكا باش تكونوا على بالكم واش راني قاعدة ندير. ها هي البنات هادو هما التقنيات اللي خدمت معاكم في هذا الكراكو. دوكا نزيدو نمروا للتقنيات واحد اخرين ساهل. هذه البنات خدمتها بال pistolet، ماشي pistolet B 7000، تبعوا باك دوك تفهموا. هذه درت لها نص تاعها بهذا ال cassé، بهذا كيف اسمه les strass. وهادو البنات يلصقوا بال colle ولا يلصقوا بالحديد، ما عندهم حتى حاجة باش تقدروا ديروها، يلصقوا غير بهادو الزوج، ما كانش فيهم النقبه، ما تقدروش تخدموهم بالابره والخيط. هذه هي المعلومة اللي حبيت نقدمها لكم. هاي وجات تهبل، وتقدروا ديروها كاضافه تاني في كراكواتكم. وكاينين البنات اللي هادو les pierres كاين فيهم وعليهم، كاينين الصغار الكبار المتوسطين وكاملين حرين وغاليين يشويو. هذا ما كان اللي حب الشبح ما يقول احيا كما قالوها. شوفوا البنات شحال جات مليحة وزادت un charme هكا في الكراكو، جاي يهبل، زادت فيه حاجة مليحة. تحبوا تحطوا ال colle في الحبة وتخدموا، تحبوا تحطوه في الاخر، ماشي شرط ديروا هكا. وهادو تاني البنات les supports تحبوا تحكموهم بالابره والخيط، تحبوا تحكموهم هكا. من المستحسن تحكموهم بال colle parce que هما راهم حديد. وشنو انا من داك كي نلقى البرا والخيط نعقب عليهم بالبرا والخيط بصح، ولا غير ما انا ما تعجبنيش كي نحكمهم بالبرا والخيط، يديرونجوني بزاف، نكذب عليكم ولا غير يديرونجوني بزاف. وهذه التقنية البنات ثاني ما حبيتش نحذف لكم منها ثاني. هادو البنات الكريستال هذا راهو حر زجاج، كيفاش تعرفي باللي راهو حر؟ لضي عليه تلقايه شغل الزجاج، تلقاه يابس خلاص، نيلو تعرفيه والزجاج راكي تعرفيه. هنا هادو البنات راهم يجيو في سلسلة، كون جينا حنا نخدموهم مع الجيلاتين تخليهم بهم بسلسلتهم وتلصقيهم، بصح حنا راح نخدموهم بالابره والخيط. لازمك تفتقي هذاك السلسلة وتحطي. شوفوا البنات راني خدمت on dirait سلسلة واحدة اخرى هكا كيما راكم تشوفوا، ونحكمها بين كل زوج وحده برا، بين كل زوج برا، بين كل زوج برا حتى نكمل. كيما قلت لكم البنات تحكموا بين كل زوج حبه، بين كل زوج بالبرا، بين كل زوج بالبرا هكا باش تجيكم متقونه ومليحه. وحاولوا كيفاش تكسلوها باش ما يجيكمش الحبات مدايرين. هكا البنات. الطريقة راهي سهلة وواضحة، وهي من المستحسن تحكموها هكا باش تعقبوا عليها les strass، خاطر شكون ديروا les strass من ومن وتعقبوها هي، صدقوني ماش راح تجيكم مليحة وتجيكم كارثة. راني جربتها ويا اخي انا راني محترفه، بصح ما جاتنيش كيما راني حابة. هكا حبيباتي لازمكم تاخذوا الفكرة بعين الاعتبار، وشوفوا كيفاش جات مكسله وجات مليحة. وهكا تحكمي les strass تاعك وتعقبي عليه. il faut pas كيما قلت لكم لازمكم ديروا بهذه الطريقة، سقسيو المجرب وما تسقسيوش الطبيب. انا راني نعت لكم بالطريقة الصحيحة وانتم ربي يسهل عليكم. هكا وتمشي les strass تاعك حبه بين كل زوج ثاني، حبه بين كل زوج عجينات، تحكمي بالابره والخيط. وكسلوا البنات مليح les strass تاعكم باش تجيكم خدمة ظريفة ومتقونه. وزيدوا خليو شوية هكا حبات زايدين باش تقدروا ديروهم en face لبعضهم مع الجهة الاخرى. ان شاء الله تكون وصلتكم الفكرة فقط. هكا باش تجي ديروا الشوكة بالخطعه هكذا وتخدموا باش ديروا الشوكة. جات تهبل البنات، تقنية هايلة البنات. هذه درتها في ال argenté، في هذه la couleur argenté ولا كيفاش نقولوا حنايا gris، la couleur هذه gris، ودرتها في le vert. هادو هما les couleurs اللي درتهم. كنت ترجعوا الفيديو تاع السلعة تلقاوني شريت لها هادو deux couleurs. OK، وهادو هما les couleurs اللي يخرجوا على هذا القماش. وزيدوا تحكموها. ما حبيتش ندير لكم زوج و les couleurs هكذا و les couleurs هكذا، درت لكم وحده ونعتها لكم من الاول للاخر في هذه التقنية اكيد. واللي فهمت تقولي راني فهمت. وشكرا على التعليقات تاعكم البنات المحفزه والجميلة اللي طلعت الصح ال moral. كاينين بنات صح ولا غير يطلعوا لك ال moral، ربي يعيشكم وربي يخليكم ان شاء الله كامل تكونوا هكا. شوفوا البنات انا واش نقول لكم، انتهى وقتي بمعكم دوكا كامل تهبطوا لصندوق الوصف، تروحوا تضغطوا على الرابط اللي تلقاوه تما تاع قناتي الثانية، تلقاو الفيديو تاع الكراكو كي جا واجد وجاي يهبل وبصحه مولاته، ومشاهدة ممتعة طيبة للجميع. رمضان كريم ينعاد عليكم بالصحة والهنا. واش راح نقول لكم انايا، ما تنساوش تدعمونا، تبارطاجيونا la vidéo هذا في الجروبات الفيسبوك. انا راني بارطاجي ولكن يد وحده ما تفقش، لازم تبارطاجيو نتوما تاني معايا هكا باش يستفاد الجميع، وما تخليوش هذه الفكرة غير عندكم نتوما، زيدوا يستفادوا منها اخوات خلاف بلا كيديروها باب رزق عليهم، تفتحوا عليهم باب رزق. هيا البنات انا واش نقول لكم، بقاو على خير، تهلاو في رواحكم، وسلام حبيباتي وصحة سحوركم.